سلام حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. Ça y est كملنا فرحه ال bac وال BEM والتحماد. درك قولوا لي كاش عراس، كاش بحر، كاش camping، كاش تحواس. المهم لي ما بحرتش ولا لي ما كومبتش معليش، العام الجاي ان شاء الله ولا الايامات الجاي ان شاء الله تبحروا. واللي ما حوستش ان شاء الله تاني تعاود تحوس وتديفولي على روحها شوية، هي وليداتها والزوج تاعها. كل حاجة بوقتها. وقولي كاش سخانه، نحمدو ربي ونشكروه، الحمد لله على كل حال. هذا وقت السخانه، ما نقعدوش نشكو من ربي ونقولوا يا سخانه سخانه. شا دخلنا الكوزينة؟ انني نسمع وحدين تقول لك السخانه سخانه، ملي تنوض وهي غير سخانه سخانه. هذا وقتها اخواتاتي، ما نشكوش من ربي، هذا وقت السخانه عادي، نحمدو ربي على كل حال. السخانه في المطبخ، كملي نهارك هكا، كملي نهارك تاع الكوزينة خف خف، وروحي من بعد لل hall ولا chambre واحدة اخرى اللي فيها ال climat وتبردي. وكاين اللي ما عندهمش مساكن ال climatiseur، لا في hall ولا في صاله ولا في chambre. نحمدو ربي، معليش. ديروها من الناحية الايجابية. ربي عطانا هاد السخانه، شفتو نعرقوا، نخرجوا معنا هادوك ال microbes، السموم اللي في الجسم يخرج مع هذاك العرق. معليش ندوشو نبردو رواحنا، وإلا كان climat نروحو نقابلو ال climat، ولا ما كانش معليش، ربي يجيب ان شاء الله ويرزقكم وقاع تشرو ال climatiseur. المهم بغيت هاد الفيديو درت على الخفيف. داك النهار نسيت ما باركتش لواحد البنوته دات شهادة التعليم المتوسط اللي هي غلال عائشة. ربي يوفقك بنتي وألف مبروك، وعقبة إن شاء الله النجاحات كبرى إن شاء الله. وغالم عبد الرحمن تاني ألف مبروك ليك ولدي. وتاني بغيت في هذا الفيديو نقدم تحية ولا dédicace كبيرة لواحد المشتركات. انا ما نعدهمش مشتركات، نعدهم نحسهم خواتاتي. طبعا كاع المشتركات القدم والجدد، سمحوا لي اذا نسيت كاش وحده من القدم تقول لي، وجد تاني الف مرحبا بكم. بصح هادو cas spécial، هادو راهم معايا من اول ما بديت. تخيلوا يعلقوا لي من اول فيديو ولا تاني فيديو اللي بديت فيه. ربي يحفظكم ويحفظ تاني الجدد. ما تزعفوش مني برك خواتاتي. dédicace والف تحية لوحد الاخت اللي هي اش دحمان. ربي يحفظك اختي ويعطيك ما تتمني ان شاء الله، يعطيك صحيحتك. شوفوا تامنوا، حنا صحاب القنوات نعرفوا شحال يعلقوا لنا، من كي نكليكو على التعليق يعطينا شحال من تعليق علقوه في القنوات، في قناة يعني قريب 400 تعليق ولا اكثر. والله الا ملي بديت من اوائل المشوار تاعي اش دحمان ما كرهتش مني مسكينه، وكل فيديو تشجعني وتعلق لي ودائما تبوسيني للامام عفوا. وتاني كاين، شكرا حبيبتي اش دحمان. كاين تاني فيفي بال تاني معايا من زمان. كاين تاني يا ربي شكون، مريم سيدي يعقوب تاني معايا من بكري. ربي يحفظك اختي ويعطيك ما تتمني. فيفي بال تاني ربي يحفظك ويعطيك ما تتمني. كاين كريمة بن بختي تاني معايا من بكري، ربي يحفظك ويعطيك ما تتمني حبيبه. كاين آية تاني راها معايا من زمان، ربي يحفظك اختي ويعطيك ما تتمني. كاين ام عبد الرحمن الله يحفظك اختي وشكرا. وكاين تاني وحده لولو كانت يعني كانت دائما تعلق، بصح دروك ما راهيش، ما على باليش اختي لولو اذا راكي تسمعي في الفيديو علقي au moins راني نسال عليك، يعني صحتك راهي خير ان شاء الله، هذا الغياب غير الخير ان شاء الله. كاينه اوبو، نعقل على اوبو، هي بدلت الاسم تاعها بصح مانيش عاقلة اللي بدلته شاهو. المهم نعقل على اوبو، ربي يحفظك اختي ويعطيك ما تتمني. كاين اولادي حياتي، قلت لكم شكون تاني. كاين ciel bleu، ciel bleu، واحد الحلوة ما شاء الله، كاع حلوين كاع حلوين كاع سكر، تعليقاتها حلوين، ربي يحفظها ان شاء الله. وتحية للقدم وللجدد واللي في الوسط وكاع اللي راه يشجعني، الف شكر ليكم، شكرا. المهم خواتاتي اللي ما ذكرتش اسمها ما تزعفش، كاع راكم في قلبي، قلب كبير ليكم نعطيه لكم. سمحوا لي اذا نسيت كاش وحده. ايوا هذه هي، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة.